طابت أوقاتكم يا أخوان. عمرك تساءلت كيف تعمل السيارات اللي تعد وسيلة النقل الأولى في العالم؟ فحسب أرقام موقع ستاتستا الإحصائي هنالك فوق 1.25 مليار مركبة تجول الأرض. خلونا بالبداية نرجع بالزمن، حيث كان العالم يعتمد على الفحم كوقود أساسي يغذي به وسائل نقل ذلك الزمان، حتى ضاق ذرعا الألماني نيكولاس أوتو وحب يأخذ الأمور لمستوى مختلف ويستخدم البنزين اللي يعتبر خطير جدا كوقود أفضل من الفحم، وبدأ بتصميم محركه، وكان بكل بساطة عبارة عن حجرة مغلقة يغذي بها الهواء والوقود، ثم يضغط هذا الخليط بقطعة معدنية تسمى البستن، وفي ظل هذه الظروف الساخنة ترسل شحنة كهربائية لإشعال الخليط فينفجر دافعا البستن بقوة لأسفل، وبما أن البستن مربوط بعمود الكرنك بواسطة قطعة مرنة سيرتفع مرة أخرى مزيحا الغازات الناتجة من الانفجار خارج الحجرة. هذه الدورة ستكرر نفسها مولدة قوة دوران مستمرة. بعد ما نشر أوتو تصميمه الذي حاز على براءة اختراع، فكر المهندس الألماني كارل بنز بالاستفادة من هذه القوة الدورانية لتدوير عجلات العربة، وبدأ فعلا بصناعة أول سيارة إنتاجية بالعالم عام 1894 ميلادي. ومنذ ذلك الحين لم يتغير كثيرا عمل السيارة، فالقوة الدورانية المتولدة من المحرك تنتقل للعجلات فتسير المركبة. اللي تغير بشكل جذري هو التصميم الخارجي للسيارات، فلو شفنا مثلا سيارة زي شيفروليه كابريس بين السبعينات والتسعينات راح نلاحظ أن خطوط التصميم أصبحت منحنية بشكل أكبر. لحظة، في الحقيقة أن هذه التصاميم الصندوقية لم تكن موجودة في السابق. في البداية كانوا صناع السيارات يأخذون بعين الاعتبار مدى تأثير قوة سحب الهواء على استهلاك الوقود، فكانت التصاميم في الأربعينات والخمسينات ديناميكية جدا، لدرجة أن السيارات كان يطلق عليها ذلك الزمان بالانسيابيات. لكن بحلول مطلع الستينات انخفضت مبيعات التصاميم المنحنية، لأن الناس استبدلوها بالتصاميم الصندوقية الواسعة والأكثر رحابة، وأسعار النفط تلك الفترة كانت في هبوط، فتوفير الوقود لم يكن بتلك الأهمية. لكن هذا الهبوط لم يستمر طويلا، ففي الثمانينات ارتفعت بشكل فظيع بسبب النزاعات في الشرق الأوسط، وهنا بدأت الشركات بأخذ استهلاك الوقود بجدية مرة أخرى، فاستهلت فورد المشوار مع تورس عام 86، وزاد الخناق اشتراطات إدارة السلامة المرورية لتقليل استهلاك الوقود. ومنذ ذلك الحين وتطبيقا لاشتراطات إدارة السلامة المرورية، الشركات مستمرة في تحدي تطوير انسيابية السيارات للحصول على أقل معدل استهلاك للوقود. وعلى طار التحديات، التحدي الآخر اللي تواجه الشركات هو تجاوز حاجز سرعة 300 ميل. أسرع سيارة إنتاجية حتى هذه اللحظة هي كونيكسيك أجيرا RS، فقد وصلت إلى 234 ميل بالساعة. الشيء الوحيد اللي موقف السيارات للوصول لسرعات عالية هو الكفرات. الكفرات مصنوعة من المطاط المقوى اللي يتحمل إلى تقريبا 180 درجة مئوية، وعند السرعات العالية تزداد الحرارة المتولدة من الاحتكاك ويتضرر المطاط ويفقد قوته. على مدار التاريخ تجاوزت السيارات تحديات كثيرة، ففي البداية كانت محركات الاحتراق الداخلي تعاني من سوء الكفاءة الحرارية، فبدأ الصناع باستخدام التيربو بالثمانينات لتحسين الكفاءة، ثم كسرت بعد ذلك بوغاتي فايرون حاجز قوة 1000 حصان في عام 2005، وبناء على ذلك فإن تجاوز معضلة الكفرات يبدو لأنها مسألة وقت.